السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم نرجع لكم بفيدونا انا وبكفوشة كأكرم. شنو هي شعورك بهاي الدنيا؟ شنو كفوشة؟ اكرم. ها؟ اكرم. تونا صرت اكرم. تخلينا نسلم على الشباب لو يلا تفضل. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير، مشتاق لكم. ليش ما سلمت على البنات؟ هن اكثر شيء البنات. شنو اكثر شيء البنات؟ هن البنات خبيثات. ليش؟ ها؟ ليش؟ شنو ليش؟ ليش يعني البنات مسويات معك شيء حتى خبيثات؟ اي غلطان علي. غلطان عليك لو يعني غلطان على امك وابوك؟ لا غلطان بس علي. شو اسمه؟ شي غلطان عليك؟ قل اللي ابو خشي، ابو كفشي، ابو حليق. شو دامت انا عندي حليق؟ لا لا لا. ها؟ لا انت طبعا عندك حلق، طبعا عندك شعر، طبعا عندك خشم. اي بس يقول لا انت حلقك بطول شو اسمه بطول النخلة. رجل عباس حلقة بطول النخلة، هو هذا شنو من حلق هذا؟ هذا الا بلوك يا اخي مو. يلا خلاص كملي. يلا شنو هي شعورك بهاي الدنيا؟ والله شو اقول لك بهاي الدنيا؟ بهالوقت قصدك؟ ماكو بهاي الوقت طايح حظ. ودي لك عندك لك لو تريد شيء؟ والله ودي له شيء ما ظل بهاي، ما ظل بالناصرية. وين تريد شيء يعني؟ كون بالبصرة، كون هو انت ترجع على البصرة. النجف. هو انت ترجع على البصرة، شو تسوي بالبصرة؟ البصرة يقولون حلوة، شوارعها حلوة، هاي سوالف الناس، بعد ما ادري صدق ما ادري. خاف هم تروح وتلقى غاد انفجارات، تلقى غاد شيء يكذبون عليك. بعد ما ادري، بس يقولون لا، يقولون البصرة زينة حلوة، شوارعها حلوة. لا هي اكثر شيء لازم يشيلون كربلاء حلوة. كربلاء هي كربلاء هم حلوة صحيح، والحلة هم حلوة. اي دوانية. ها خوش دوانية يقولون صعبة هواي هواي. ليش؟ وعالي يقولون بها دواعش هواي هواي. دوانية هاي تزكتك شو ما بيها. والله نعم من الله. وعلي يقولون خاف خطرة هاي الدوانية. هاي بغداد شوي هم خطرة، بغداد تخوف. والله هم انفجارات. بس الدوانية هم يقولون، الدوانية يقولون هواي هواي صعبة. لا لا ما بيها شيء. حلة يقولون، حلة، الحلة تخوف. حلة ايش بيها؟ حلة يقولون بيها هيك مثل ذبح ما ادري شنو. شنو الحلة؟ ايش بيها الحلة؟ ما بيها شيء. والله الحلة خطرة. يصدق هم خطرة يقولون. شنو شلون صديقاتك؟ الحمد لله. شنو ذن خبيثات؟ المن صاحبيها؟ المن. صدق سلمي على زهورة. تسلم علي؟ اي زهورة. الله يسلمك. اخت زوزة. ها جديدة؟ اي. الله يسلمها، الله يحفظها.